امبارح جالي تسمم في المعده بسبب حاجه قد كده، حاجه بسيطه قوي هحكي لكم عليها. المفروض امبارح انا كنت اجازه وعندي كذا مشوار، قلت انزل اخلصهم الصبح واتمشى شويه. وكان عندي مشوار في نقابه المحامين او استلم الكارنيه الجديد، وانا عامل فلوج ان شاء الله ابقى انزله. فنزلت من البيت مش واكل اي حاجه، ما فطرتش باي حاجه لان انا ما عملتش مجهود، فبالنسبه لي الفطار مش ملزم يعني. فخدت معايا واحده بروتين بار، وخدت معايا واحد بسكوت من شركه زيرو جامد قوي عاجبني، مش فانا ابقى انزله لكم. وتوكلت على الله، خلصت المشاوير والدنيا ورجعت، خدت وجبه صدر محترمه جدا وشويه رز. نقنقت بعدها شويه فاكهه وبتاع، وقعدت خدت البروتين بار مع كوبايه قهوه وبتاع. فقلت بالنسبه لي بحاول اقلل سعرات في يوم الاجازه بحيث ان انا اوفر يعني. وقبل ما انام خدت شويه سوداني قد كده، وسوداني انا كنت شاريه من مقل عادي عادي زينا زي الناس، شارب 50 جنيه سوداني من غير ملح عشان ادخله معايا في الدايت عادي. فخدت شويه قد كده يعني ما يعادلوا 20 جرام، خدتهم كده على بق كده، لقيت فيهم ريحه جاز ولا في دماغي يابا ابلع. ونمت ساعه واحده بس، صحيت لقيت في خناقه في معدتي، في خناقه حرفيا، مش قادر اتحرك، مش قادر اتنفس، عرق فظيع. الحمد لله يعني عدت على خير. بقى اكلنا شاي وايه بقى، طبعا انت لازم تاكل حاجات خفيفه على المعده جامد. مثلا ممكن قرصه خفيفه قوي باخد نصها بقسماطايه مثلا، حاجات خفيفه قوي على المعده. احنا كده يعني الحمد لله. ده يبقى اكلنا الفتره الجايه يعني. المقصد من الكلام يا جماعه انك لو انت زي معدتك خفيفه جدا، فخلي بالك من كل حاجه بتاكلها، كل حاجه بتشتريها من مين، وهي عامله ازاي.